بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هو دائم أبد وليس لما سواه دوام، والحمد لله الذي لجلاله ولحلمه تتصاغر الأحلام، والحمد لله الذي هو لم يزل لا تستقل بعلمه الأوهام. سبحانه ملكا تعالى جده ولوجهه الإجلال والإكرام. بسم الله وعلى اسم الله، بسم الله نبدأ وبسم الله نسير، وإلى الله المنتهى وإلى الله المسير. أيها الحفل الكريم، ملاح برق المزون اللي سكبناها، أهلا هلا في تراحيب نقدمها لضيوفنا اللي الحفلتنا دعيناها، يا مرحبا عد ما هبت نسايمها. ضيوفنا الكرام، نرحب بكم باسم الشيخ مسلم بن حميد الحبيشي الجهني وباسم أخوانه وأبنائه في زواج ابنهم الشاب عبد الله مسلم الجهني، أسعده الله ووفقه ورزقه الذرية الصالحة. أيها الجمع الكريم، خير ما يبتدأ به بهذا الحفل آيات من الذكر الحكيم يتلوها عليكم القارئ بندر بن محمد الكلبي الجهني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فسبحان الله حين تصبحون وحين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. صدق الله العظيم. جمعنا المبارك يصعد إلى المنبر سعادة المقدم محمد بن مسلم الحبيشي الجهني لكي يلقي كلمة ترحيبية نيابة عن أبيه وأخوانه، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا، والحمد لك حتى ترضى وبعد الرضا. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم. ضيوفنا الكرام، أحبتنا، نحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالأصالة عن نفسي وبالنيابة عن أبنائي، نرحب بكل من وقف معنا وقفة الرجال أن نتقدم لكم جميعا، ومن تكبد عناء السفر ومشقته، ملبينا دعوتنا لحضور حفلنا وأفراحنا في زواج ابننا الشاب عبد الله مسلم الجهني. ونخص بالشكر والعرفان على ما قاموا وما بذلتوه من جهد، تحملون مشقة السفر. في سبيل تلبية الدعوة، ولا نملك من هذا المنبر سوى الدعاء لكم بأن يجعلها كل خطوة موازين في حسناتكم. ونحن ندين لكم بالفضل ونعجز عن القيام بالشكر لكم. وكذلك نشكر من اتصل وأرسل وهنا بزواج ابننا عبد الله، سائلين الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم من أهل الإحسان، وأن يدوم علينا الأفراح والمسرات، مؤكدين للجميع بأن هذا الحضور والتشريف سيظل تاجا على رؤوسنا ووساما على صدورنا ما حيينا. وصدق الله إذ قال: وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان. أخوكم الشيخ مسلم حميد الحبيشي. السلام عليكم. نبي لم يمت فينا ضياء، تركت لنا منابعه البواقي، سنجعلها سبيلا ما حيينا وشرع الله ما بين التراقي. أيها الحفل الكريم، نسعد هذه الليلة بسماع روائع نظم شعرائنا الكرام، جمعوا شوارد الأفكار وصوروا المعاني ونسجوها لنا بحلة الأبيات لتأتي مقاطعا شعرية كما يجب أن تكون. وأول المشاركات الشعرية وقصيدة بهذه المناسبة للشاعر المبدع محمد بن صالح الحبيشي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميع. يا هايسي حضر وجنني مع أصحاب الجميل، ما أحب أقدم من بيوت الشعر غير خيارها. أنا طلبت بيوت جذلة، ما طلبت المستحيل. الكلمة اللي ما تفيد الناس لا تختارها. الشعر ما هو صنف واحد، فيه عدل وفيه ميل. بعض القصايد ما تجمل والسبب شعارها. الشعر ما هو صنف واحد، فيه عدل وفيه ميل. بعض القصايد ما تجمل والسبب شعارها. الشاعر اللي يرضي أصحاب المعرفة ما يعيب، قصايده مثل الجواهر تحتفظ بأسعارها. والبعض في نظم القصيدة يعتبر رماي ليل، يوجه البندق لكنه ما يحكم عيارها. والبعض في نظم القصيدة يعتبر رماي ليل، يوجه البندق لكنه ما يحكم عيارها. أما بعد حي الله الغليم بالليل الفضيل، تحية بضيوف ربعي عاليا مقدارها. باسمي وباسم عيال عمي مصدر العلم النبيل، في حفلة بوجود صاحبها تشع أنوارها. مسلم بن حميد ما قصر عسى عمره طويل، قدم دلال مكملة في بنها وبهارها. ومحمد اللي طيباته للمناخي والزميل، وقفاتها الله يحفظه كلا سمع باخبارها. ذكر الوفا يبقى يا ابو ريان جيلا بعد جيل، وانت عشقت المرجله حتى لبست شعارها. هذه حقايق والحقايق ما لها عندي بديل، ما فيه داعي للعلوم طوالها وقصارها. وختامها صلوا عدد ما لاح برق وسار سيل، صلوا على طه الرسول اللي هزم كفارها. وسلامة الجميع. صح لسانك وبيض الله وجهك شاعرنا. مستمرين معكم والشاعر محمد بن طالب الحبيشي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم في كل خير جميع. وبارك للشيخ مسلم بن حميد الحبيشي بمناسبة زفاف ابنه، وأقول كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير. وأبارك لسعادة المقدم محمد مسلم الحبيشي. صلوا على النبي الربع. ترحيب من روس الرجال اللي ترحب بالرجال، ترحيب من روس الرجال اللي ترحب بالرجال، تشرح صدور السامعين أبيات لا هليتها. يا مرحبا عد الرعود اللي ترازم بالخيال، وسيولها تجلب عسوس البدو لا عديتها. هتانها ترحيب وافي في كريمين السبال، وبروقها تكشف حقايق نور لو أخفيتها. وربها ريح العويدي والمهيل بالدلال، ويفوح ريح الهيل بالفنجال لا صبيتها. أقودها واسوقها، أقودها واسوقها وتارد على طول الحبال، وتقطع صحاري نجد بإذن الله لا مديتها. ما همني بعد المسافة والمشاوير الطوال، واجب علي دعوة الداعي ليا لبيتها. شاعر ومثل لابت كبر الصلاة من الجبال، جهنان ترفع راس ناصيها ليا سميتها. ما عليك زود. شاعر ومثل لابت كبر الصلاة من الجبال، جهنان ترفع راس ناصيها ليا سميتها. في حفل عبد الله، في حفل عبد الله، وعبد الله على روس القذال، له منزله بقلوبنا مع تهنئه خصيتها. وابوه شيخ الكرم والجود في كل الحوال، باسمه ارحب للضيوف ومرحبا عميتها. والشهم ابو ريان، والشهم ابو ريان راسي للحمول من الثقال، تقول انا حمولي على هذلان يا شديتها. الضيف حافظ واجبه والجار له واجب لحاله، كل الصفات الطيبة في خاطرك ضميتها. الضيف حافظ واجبه والجار له واجب لحال، وكل الصفات الطيبة في خاطرك ضميتها. من صامنا عير النشامة لا صدم جالا بجال، وبالمعرفة تلقى بحر ياخذ بها لعطيتها. والمعرفة عند العوارف نور قمرة بالليال، كم مخطية ترجع لدرب الحق لا دليتها. وتلقى الكرامة والشهامة بالقروم من العيال، وما كل صواريم الحرارة تبدا هديتها. وسلامة الجميع. بيض الله وجهك وصح لسانك. وأما الآن مع الشاعر متعب بن سالم الحبيشي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير. رحب فيكم باسم الشيخ مسلم بن حميد الحبيشي، باسم المقدم محمد مسلم الحبيشي، ونبارك لاخونا عبد الله ونقول كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم في خير. يقول: الليلة الليلة بقصر المعالي، يا هاجسي ركز وخلك معي طوع، لأنك جزيل وتحتفظ بالجالي، والشعر شيء داخل القلب مطبوع، في حفل ربعي كاسبين المعالي، يا مرحبا ترحيب والراس مرفوع، ترحيب وافي في جميع الليالي، ترحيب وافي في جميع الرجال، يشبه بزوغ البدر لا صار بطلوع، على الشحم ومبهرات الدلالي، والعود الازرق داير وريحه يفوع، عند الذي يضرب بطيبه مثالي، ابو محمد والوفا فيه مزروع، ابو محمد والوفا فيه مزروع، شيخ على الوقفات يا هم ملالي، يشرب فناجيل المواقيف قرطوع، ومحمد مسلم وفي الخصالي، بالطيب والحنكه وبالهرج مسموع، عز القبيله في جنوب وشمالي، وبالطيب اخذت القاب وسيوف ودروع، لانك كفو ومكسب وراس مالي، وبالمرجله تشهد لك افراد وجموع، ومبروك يا عبد الله في كل حالي، جعلك تعيش وجعلك تعيش وجعل السعادة في طريقك لها شموع، ونسبت قوم مبعدين المدالي، قوم لهم مجد مثنى ومربوع، ونسبت قوم مبعدين. وأنا أفتخر فيهم وبرفع عقالي، لأن الرداء فلاد مروان ممنوع. وبختم الأبيات واللي طرالي، والله يجملني على كل موضوع، وصلاة ربي عد وبل الخيالي على رسول بالهدى خير متبوع. سلامتكم. صح لسانك وبيض الله وجهك. ولا زال الإبداع متواصل، ومع شاعر العيس الشاعر سالم سليمان الحافظي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يمسيكم بالخير. حقيقة الليلة حنا ما حضرنا للقصيد، حنا حضرنا مباركين للشيخ مسلم بن حميد وأبنائه وخوال المعرس. الشيخ مسلم حقيقة كان واجهة القبيلة جهينة في الرياض، ورجل له طيبات وله وقفات وله علوم طيبة مع ربعه ومع القبائل الأخرى، وأبنائه على نفس النهج، وكذلك تربطه المعرس الليلة تربطه حقيقة مخور مع أبناء الشيخ راجح بن عواد المرواني الله رحمه الله، فحقيقة عزاز من قوم عزاز. لا أنت المشاركة. يقول حضرت بالموعد معزها ومقدار، لرجال مني تستحق الجميلة، وحضرت هاجوسي وصخرت الأشعار ومال الجزيلة للبيوت الجزيلة، وبالحفلة اللي طيبها زاد الأنوار، حفلا رجالا تصنع المستحيلة، ما لي مقدم للمواعيد الأعذار في ليلة تسوى 30 ليلة، أعد نفسي بينكم من هالدار، وأشب من نار القصيدة الفتيلة، في حلة اللي تكرم الضيف والجار قبيلة يحيها من قبيلة، حبيش ساس الطيب متهاب الأخطار، وافعالهم وقت الملاقى مهيلة، لهم مع التاريخ سيرة وتذكار، وبيوتهم ستر وملاذ وظليلة، نعمين والله بالرجاجيل الأخيار اللي هقاويهم براس الطويلة، وانا عن الحفلة وانا عن أهل الحفلة أطوال الأعمار، ومن باب تقدير الزميل الجميلة يا مرحبا، ترحيب شامل للأحرار من طيب راسي للوجيه الفضيلة، الحمد لله بالسلامة والأسفار، كملت والواجب بوقفة جميلة، الله يحييكم على بن وبهار وعلى الشحم والعود الأزرق دليلة، طاب السعد بحضوركم وأسعد الدار، ومشاعري للضيف ما هي بخيلة، الضيف له عندي مكانه ومعبار، نفرح بشوفه فرحنا بالمخيلة، له ذروة المجلس مع شبت النار والضيف قدره وسط صدري مقيلة، واختامها واعداد مهلة امطار، صلوا على المختار راعى الفضيلة وسلامتكم. بيض الله وجهك وصح لسانك. واما الان مع سلطان الشعر الشاعر عادل بن عيد الحسين الجهني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحييكم عند من حيابكم باسم الشيخ محمد مسلم حميد الجهني. واستاذنكم بقصيدة للأستاذ علي عليان المرواني. يقول: يا هجوس الشعر لا هبت من الغرب هبوب، زين أفكار القصيدة واترك الباقي علي. والله اني غير البس قافها مشلحة وثوب وافتخر فيها والبسها الجواهر والحلية. القصيدة تستحق افخر بها من كل صوب، ودامني منها وهي منسوبة مني، ولي اتفقدها وانا ماني خلية من العيوب، ولا خبرت انسان متنزه عن العيب، وخلي غير رب البيت علام السراير والغيوب. الله الوالي ولا غيره بهالدنيا، ولي الاله الواحد المعبود غفار الذنوب. كل ضيقه بمر خلاق البريه تنجلي، يا سلام الله على رجل يسد بكل نوب من طناخة راسها المطنوخ دمه يغتلي. مع رياجيل الكرم والعرف رجال محسوب، لو ما هو محسوب ما حظه كبير ومعتلي. رجل له شعبيه وكلمها ورجال محبوب بالمحافل والامور المعضلات مجمل. يشهد انك كفو لان الكفو قدره بالقلوب ما تغير لو تغيض صدوره ولا تمتلي. يا علي يا مزبن المضيوم يا الصدر الرحوب، اشهد انك تستحق المدح واسمع ما يلي. انت لو ما انتهى مع اهل العرف رجاله محسوب. ما ابتديها في علي واختم قصيدي في علي. المشاركة. بسم الله، بسم الإله الواحد الرحمن الخالق الرازق عظيم الشان، منزل تبارك والفلق والكوثر والناس والإخلاص والفرقان، الواحد اللي نستعين بذكره باسمه تعوذنا من الشيطان. لها العفو ولها الفضل والمنة ولنا الرجا والخوف والغفران. يالله برحمتك وذراك وسترك يوم الحساب وزوغت الأذهان. يحدن كتابه سلمه بيمينه، وحدن كتابه سلمه بالثاني والرابح اللي ما حسب للدنيا، وصلى وصام وواصل الجيران، وانفق على الايتام واهل الحاجه من دون علم فلان ولا فلان، ويشوم عن درب الخطا والغيبه والظلم والحقران والبهتان، وعن النميمه بين هذا وهذا، وجميع ما حرم على الإنسان قبل البيوت الطول. وأطولها وتزعل علي الحوني وقيفاني، لأن القصيد انطال ما لها معنى، لابد ما تكتب شطر من داني. وأنا قصيدي جمل الله حاله، السيف سيفي والحصان حصاني، الشعر رافقني وأنا رافقته، واصبحت عده واحد من أخواني. بيني وبين صحبتنا معروفة من عهد أبوي وخالي وجداني، ولا من دعيته باللزوم مجمل. صح الله لسانه وصح لساني، وكانه ما جملني وبيض وجهي لرحنا بوقافيتي والحاني. يا هاجسي هات البيوت الندر انت البحر واللول والمرجاني، بيوت شعر تستحق الوقفة قدم الحبيشي مكرم الضيفاني. مسلم حميد اللي فعوله قمة، أفعال كفه ترجح الميزاني، ساس رجاله للفعولة الجزلة، للعز سيف وللسطر ميداني. حبيش حي حبيش يوم أذكرهم أهل ظفر من ماضي الأزماني. ربعي جهينه والكرم منبعهم، جهنان لا من قيل لك جهناني، ناطع على راس الصعب وندوسه، لأن الصعب يسهل على الشجعاني. وشلون مفخر وافتخر وماري في فعلهم للقاصية وللداني. سلام يا ساس الكرم وصوله، تسليم وافي والوفاء عنواني، على حضور الحفل واحد واحد ما خص فيها فلان. ولا فلان يعم فيها الحفل واهل بريدة اهل النبا والجود والصفطاني. وسلام مني يا الجناب الطيب اللي غلاه بصدري وشرياني، راعى الفعوله الجزله المعروفة والبيت ما يبنى بلا سيساني، حكيم متواضع وراعي كلمة مهوب متصنع، كذا رباني رعى الكرامة والكرم والعفة رف الضيوف ومزبنة الفقراني. تدرون منه يا ضيوف الحفلة اللي ينومسني ويرفع شاني، ذا قائد الشرطة محمد مسلم اسم الصدح للقاصي ولداني. من المدينة جيتكم متعني، كيف اعتذر واقول ما يمداني، لكم غلا واللي دعاني غالي، والشغل والاعمال ما تحداني، والله مسوق العذر وانا عادل ابشر وانا يمناك يا المرواني. علي بن عليان وافي وافي شيخ الكرم ومشرع البيباني، وان جيت اعد اهل الكرم باسماهم علي من اولهم وانا طرباني. حضرت ابارك بالحفل وارحب باسم حميد معربة الجداني، يا مرحبا واهلا هلا، شرفتم معطره بالعود والريحان. صح لسانك وبيض الله وجهك. واما الان مع المبدع الشاعر بندر بن سعيد المرواني يلقي قصيدة نيابة عن والده الشاعر سعيد بن سعد المرواني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مرحبا بضيوفنا والمسايين اللي لفوا الحبيش من كل ديرة، يا مرحبا من سوق ينبع الينين، تحية ما هي علينا عسيرة، تحية عند الوجيه المناوير، عبد الله ومحمد الشيوخ العشيرة، عيال شيخ له محبة وتقدير، مسلم اللي ذكره بكل ديرة، ننصى مسلم من بعيد المشاوير، لونه بعيد الدار وانا بديره، لثار عج الملح، لثار عج الملح عند الخواوير، حبيش دايم ينطحون المغيرة، تاريخهم معروف وسط الطوابير، وسيوفهم على المعادي شطيره، كل القبايل الوافيه دون تقصير، وكل هواجيسه تسلي ضميره، يراك بلي والمشى يسبق الطير، توحي صياح المروحة قبل سيره، ينصل قسيم الدير اللي بها الخير، اللي بها سلمان درع الجزيرة، الحاكم اللي طور الشعب تطوير، امن وامان وصار في كل ديرة، الله يفكه من جميع العوازير، يحميه ربي من لهيب السعيره، حكم بشرع الله من دون تقصير، الله من كل المصايب يجيره. سلامتكم. صح لسانك وبيض الله وجهك ابو سعيد. ضيوفنا الكرام، واما الان مع لون جميل وفن رائع وهو فن الشيلات، ونرحب بمنشدينا وشعراءنا المشاركين معنا هذه الليلة، وهم ذيب جهينة المنشد محمد حامد المرواني، ولديه شيلة من كلماته وشيلة أخرى من كلمات الشاعر برق الحجاز بندر بن ذياب المرواني، أيضا عذب الحجاز المنشد سالم دخيل الله العرفي، ولديه شيلة من كلمات شاعر الوطن عبيد بن سعيد المرواني، وكلمات أيضا لشاعر الحزم الشاعر عليان سالم العنمي، وأيضا المنشد مشعل بن سعيد المرواني، وشيلة إهداء إلى مسلم بن حميد وأبنائه، وأيضا المنشد الشاعر سلطان الكشي، وأيضا المنشد محمد جبارة الرفاعي، والمنشد عبد الله القرشي، أيضا من كلمات جلوي الثبيتي. كلمات وأداء ذيب جهينة. أرحبوا ثم أرحبوا يا بطاني خالقال، جيت الطيب كرامة لقت مبنونها، مرحبا ترحيب يا قاف على رؤوس الجبال، والرجال الطيبة لو مست من حولها. كلمات حفيد العقيل بندر بن ذياب العهري، أداء ذيب جهينة. للوفا والطيب حبل ما قصر بيدنا، لما راجل عندي فينا واللزوم جبله، لما رد برق الحجاز وبارق يقدينا، قبل يقلب ذيبي في صوت. شاعر الوطن حميد سعيد المرواني، أداء عذب الحجاز سالم العرفي. يلا الدحمانة بقدرك يا عظيم، واحماطنا يا كريم من البلاء والسمع والطاعة لمزبان السقيم، آل السعود اللي لهم كل الولاء. أبيات مهداة الدحية يا شباب. الحزم الشاعر عليان بن سالم الجهني إلى محمد المسلم الجهني، أداء عذب الحجاز سالم العربي. بسم الله نبدأ سبحانه بحفل وانتم ضيفانه، مع فن الدحى والحانه ونقول بيوتنا جدادي. بسم الله نبدأ. كلمات الشاعر جلوي بندر العتيبي، أداء المنشد عبد الله ناصر القريشي. يا هاجسي حان الوعد للمثايل، دقات عقارب ساعته وابتدينا، خابرك ما ترضى بغير الأوايل، ليا نزلنا سوق جزل اشترينا، قم يا ندبي فوق قبال صايل، وصاب مسلم طريق اليمين، يا هاجسي حان الوعد للمثايل، دقت عقارب ساعته وابتدينا، يا هاجسي حان الوعد للمثايل، دقت عقارب ساعته وابتدينا، خبرك ما ترضى بالغير الاوايل، يا نزل سوق جزر اشترينا، قم يا ندبي فوق قبال صايل، وصاب مسلم طريق اليمين، الصحة في دنا الوفا والجمايل، اللي لهم مجد بمار السنين، ربع جهينة يوم دحم القبايل، تفرقوا بين الخدين وخدينا، أهل الفرعون معجزات الهوايل، كم جندل وشخر بحد السنين، أهل الفرعون معجزات الهوايل، كم جندل وشخر بحد السنين، كم الضمابر معهم كل عايل، من ضرب شرفهم يجر الولينا، ومحمد اللي للثقيلات شايل، جنبه على الصكات دايم متينا، والله الكفر يا سليل الحمايل، يا كاسب الثنتين دنيا ودينا، وانا حفيد معربين السلايل، بامجادهم. جندنا وشيخ بحد السنين، أهل الفرعون المعجزات الهوايل، كم جندنا وشيخ بحد السنين. وحمل طماطر معهم كل عايل، من ضرب شرفهم يجر الولينا. ومحمد اللي الثقيلات شايل، جنبه على الصكات دايم متينة، والله والكفر يا سليل الحمايل، يا كاسب الثنتين دنيا ودينا، وانا حفيد معربين السلايل، بامجادهم وصلوا لي الفرق دينا. على دروب اهل الجنة والسلايل، من دون حسكة الوغر محتمينا. وسامها وعداد وابن المخايل، وعداد مال الرعد حنوا دنينا، صلوا على اللي من بعد بالرسايل، على محمد خاتم المرسلين. يا جسيح الوعد للمثايل، دقت عقارب ساعة وابتدانا، يا جسيح الوعد للمثايل، دقت عقارب ساعة. كلمات وأداء الشاعر سلطان الكشي. كلمات وأداء الشاعر سلطان الكشي الجهني. في حفلة أهل الطيب وأهل العز ورجال السطر، ما تقصر الخطوة عن اللازم وعن ميدانها. في حفلة ابن مسلم اللي حاز علم الفخر، عبد الله اللي كاسب الطالة وشانه شانها. في حفلة أهل الطيب وأهل العز ورجال السطر، ما تقصر الخطوة عن اللزم وعن ميدانها. في حفلة أهل الطيب وأهل العز ورجال السطر، ما تقصر الخطوة عن اللزم وعن ميدانها. في حفلة ابن مسلم اللي حاز علم للفخر، عبد الله اللي كاسب الطلا وشان شانها. لا بتحبش الكرام أهل المواقف والجسر، يوم البارود دم صوت من ثنت فرسانها. خصي من لف سنام المجد طيب معتبر، لا عد وسحول الرجال عد من شجعانها. أبو محمد والنعم تصاه من كل البشر، والنعم ما تزهى سوى اللي مدركين عنانها. بيش في يوم القشر لقامت الهيا قشر، أبدع من السيف الصقيل اللي غزت عدوانها. الضيف ريف مقدمين الحيل وعيال الحمر، في مجلس يزهى الشباب ترحابهم ضيفانها. في حفلة أهل الطيب وأهل العز ورجال السطر، ما تقصر الخطوة عن اللازم وعن ميدانها. والدلال مبحرة بالكيف في جلال الجمر، صوت النجر يزهى مجالس كابسة نيرانها. الليلة الفرحة تباشر في حفاوة من حضر، ترحيبة تنساق سوق البن في فنجانها. للمسلم والعضيد اللي يشد بها الظهر، محمد اللي حاز فعل النادرة وحصانها. نشهد ان محزم في فعلها الكل افتخر، لو مسجحين والفعول الطيبة عنوانها. عز الخوي يوم الخوي يبغى عوين من الدهر، محمد مسلم وقف وقفه على برهانها. أشهد له جزال الفعول اللي تدون للعمر، وتبقى على طول الزمن ما تنطفي ضيانها. في حفلة أهل الطيب وأهل العز ورجال السطر، ما تقصر الخطوة عن اللازم وعن ميدانها. مودع خويها المرحوم في وسط القبر. منشدينا الكرام يعطيكم العافية. ضيوفنا الكرام، ننتقل وإياكم مرة أخرى إلى الشعر والشاعر عبد الرحمن المحياوي. السلام عليكم، أسعد الله مساءكم بكل خير. أبارك العريس هذه الليلة وأقول له كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم في خير. ثانيا أعتذر على التأخير. أما القصيدة فأقول: بسم الله أبدأ قبل عد القصيدة، بسم الله أبدأ قبل عد القصيدة، في ليلة ما هي سواتي ليلة، تسوى ليالي في عيوني عديدة، وتستاهل بيوت القصيدة الجزالي، مسلم اللي تفتخر به بديده، له موقف مشهود بين الرجال، راعى الفعول الماضية والجديدة، له سيرة عطرة، له سيرة عطرة وصيته خيالي، ومحمد مسلم فعوله مجيدة، اي والله انه عند الاجواد غالي، ومحمد مسلم فعوله مجيدة، اي والله انه عند الاجواد غالي. جينا لجل حفلة اخوه وعضيده، جعل الفرح وياه مثل الظلال، لولا الغلا ما كان جينا بريده، ثم اجتمعنا وسط قصر المعالي. لولا الغلا ما كان جينا بريده، ثم اجتمعنا وسط قصر المعالي، إلا عشان أهل الصفات الحميدة، أهل الفعايل محتمين التوالي. حبيش يا سيرة فعايل مديدة، حبيش يا عزي ويا راس مالي، حبيش يا مجد تزايد رصيده، حبيش يا فريس يوم القتالي. انعودت نار وحروب وقيده، تطوع العاصين والراس عالي، عدوهم بيموت ما جاب فايده، ما هو بلاقي غير وقع السلالي. ونعم والله، عدوهم بيموت ما جاب فايده، ما هو بلاقي غير وقع السلالي، وخويهم بيعيش عيشة سعيدة، اللي يحتزم بحبيش ما هو يبالي، يطنخ ويلقى كل ما هو يريده، ولا شال هم الوقت مر وحالي. حبيش يا صفحة مواقف مديدة، أكبر من أبياتي وما جاء في بالي، خوال أبويا والعلاقة وطيدة، وخوال أبويا نعتبرهم خوالي، خوال أبوي ما عليكم زود، خوال أبويا والعلاقة وطيدة، وخوال أبويا نعتبرهم خوالي. حبيش يا مجد السنين البعيدة، أرفع لكم قدر ومودة عقالي. سهلون. حبيش يا مجد السنين البعيدة، أرفع لكم قدر ومودة عقالي، من عزوة أمجاد ومواقف تليدة، فكاكة المسجون بأول وتالي، اللي بوسط السجن من فك قيده، إلا جهينا كاسبين المعالي. في كل ليلة فعل لا بنعيده، في كل ليلة فعل لا بنعيده، ونعيد صفحات السنين الخوالي، من دون قاصر، كل وتفعل ايده، وكل وله ماضي يفوق الطوالي. وسلامتكم واعذرونا على القصور. يعطيك العافية وصح لسانك. والآن الشاعر منصور بن ناصر العتيبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميع. في البداية أبارك للشيخ مسلم بن حميد الجهني زواج ابنه عبد الله، وأقول لك كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكم وبارك عليكم واجمع بينكم بخير. الشيء الثاني العذر والسموح على التأخير الخارج عن الإرادة. والشيء الثالث تقديرا لجهينة وتقديرا لخوينا جلوي الثبيتي، حضرنا الحفل هالمناسبة وعندنا أبيات بهالمناسبة واعذرونا على القصور. سلام يا جمع الرجال الميامين، فالمحفل اللي كل طيب دربه، سلام تسليم على المنهج الشيعي. تاج الزين. إعداد ما تنشا مزون السحابة في محفل جهينة كعام المعادين. أهل المواقف من عصور الصحابة في محفل جهينة كعام المعادين. أهل المواقف من عصور الصحابة مقداركم ما هو بشي له وبيتين، مقداركم يعجز حروف الكتابة. قلته وانا ربعي رجال سلاطين، ما عليكم زود. من عزوة الهيلا قبيلة عتبة، أفعالنا ترجح بكل الموازين. تعرف ليا من كشر الوقت نابه، وفي محفل جهينك عام المعادين. أهل المواقف من عصور الصحابة. سلامتكم واعذرون على القصور يا ربي. مستمرين معكم والشاعر عبد الله بن ناصر القريشي. مسيكم الله بالخير جميع، وبارك للمعرس وعسى الله يوفقه ان شاء الله. عندي مشاركة بسيطة. يا الله يا قاضي على كيد الأشرار، يا الله يا قاضي على كيد الأشرار، يا الواحد العالي عليك اتكالي، من بعدها يا مرحبا عد الأمطار، ترحيب تنتج لظلام الليالي. يا الله يا قاضي على كيد الأشرار، يا الواحد العالي عليك اتكالي، من بعدها يا مرحبا عد الأمطار، ترحيب تنتج لظلام الليالي. وبيت القصيدة فيه من بن وبهار، مثل البهار اللي بوسط الدلالي، محموس بالراس ما هي بالنار، واسوقها والكل منه قبال. لبيت للدعوة ولا نيب محتار، رغم الظروف اللي علي وانشغالي عن حفلكم صعبة، نقدم للأعذار ليشرف في حفلكم يا رجالي. وللشعر ذواقه وللقاف شعار، والقافية عندي ونخوة العيالي، في حفلكم طوعتنا جزل الأشعار، ولا الهزيلة من صفات الهزالي. أنتم جهينة، أنتم جهينة يا طويلين الأشبار، أهل الوفا وأهل السيوف الصقال، يقولها في كل موقف ومحضار، لينفخر في مدح روس الرجال. وسلامتكم يا رب، اعذرونا على القصور. صح لسانك وبيض الله وجهك. ننتقل وإياكم إلى كلمة لسعادة العقيد المستشار حسن بن مجدل آل سعد القحطاني. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أول ما أبدأ به أشكر جهينة عامة والشيخ مسلم والابن محمد على دعوتي، وأنا قادم من مدينة الرياض مشاركة في هذه المناسبة الطيبة. شرف عظيم لي أنه أقول كلام يمكن 3/4 الحاضرين ما لحقوا على السنة اللي أنا بقولها الآن. 40 سنة وأنا مع هذا الرجل، وليس لجهينة فقط وإنما للجميع، قبائل وغير قبائل. رجل ومدحه في وجهه صعب، ولكن للأمانة من 40 عام وأنا أعرفه ونعم المعرفة، وزاملت ابنه محمد وشرف عظيم لي في، والابن مهما يكن لن يوصل ربع ما وصل له والده، ولكن أقول عسى الله إن شاء الله ييسر أمرهم ويبارك للابن عبد الله في زواجه. وأنا فخور بهذا الموقف، وكلمة حق يجب أن أقولها، هذا الشخص له أفضال عظيمة على مجاميع كثيرة من عرفناهم، ولا يزال ذكره العطر حتى هذه الساعة. منهم من قضى نحبه، ومنهم ما نقال من ينتظر، ولكن لا يزال حي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا ومرحبا. ومع الشاعر الشبل الشاعر علي سليمان الجهني، وله مشاركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا مرحبا بجهينة، ثانيا مرحبا فيكم جميع. مرحبا بعبد الله المعرس، مرحبا بأبو ريان، ومرحبا بأبوهم جميع. يا مرحبا بجهنة وعطوهم الترحيب، خلوا الترحيب يشوفون بعيونكم. يا مرحبا بكم جميعا وانتم رجال طيبين بهالليلة المباركة. جماعة المتفرقين من زمان الماضي، ولا شافوا بعضهم لهم سنين وأيامي. يا لا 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 لي، ويا مرحبا بجهينة، ويا هلا بكم كلكم بهالليلة. سلامتكم. صح لسانك وبيض الله وجهك، ما شاء الله تبارك الله. اذكروا الله يا الربع، اذكروا الله عليه. اللهم صل وسلم عليك رسول الله. ما شاء الله تبارك الله. أما الآن شيلة وطنية للشاعر محمد مسعود المرواني وأداء عذب الحجاز. محمد مسعود المرواني، أداء عذب الحجاز، سالم العرفي. سلمان بالموقف المشهور لاجت للانشاب عقاده، حلى لها والسنود سنود، قيس المقاييس وعناده، المقاييس وعناده. ضيوفنا الكرام، أما الآن هدية عبارة عن سيف ومشلح للشيخ مسلم الحبيشي وابنه المقدم محمد من زملائه من قبيلة عتيبة، يقدمونها جلوي الثبيتي وخالد العتيبي. وخر يا ولد. شباب وخروا عن الكاميرا. يعطيكم العافية. ضيوفنا الكرام، نود أن نرحب بشعراء المحاورة، وهم الشاعر محمد بن صالح الحبيشي، والشاعر سعد بن عطله الحبيشي، والشاعر النصار المزاني، والشاعر منور الحربي، والشاعر عايد الرشيدي، والشاعر عبد الله عريفان السلمي. ضيوفنا الكرام، وفي ختام حفلنا الخطابي هذا نتمنى بأننا قد وفقنا في نجاح هذا الحفل، والشكر موصول لكم ضيوفنا الكرام على حضوركم وتحملكم مشاق الطريق وتعبه، وتقبلوا تحيات أهل الحفل، وتقبلوا تحياتي أنا محدثكم مشاري بن عواد المرواني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.